هناك المئات بل الآلاف من الفيديوهات على يوتيوب التي تتحدث عن أسرار الأناقة وعن أساسيات الأناقة البيسكس. وأنا واحدة من الناس صورت فيديو من هذا النوع. أظافرك لازمها تكون جميلة ومانيكيرد، شعرك يجب أن يكون نظيف، تسريحتك جميلة، رائحتك جميلة، ملابسك مكوية، حذائك نظيف وإلى آخره. ولكن شرايك كان نقولك أن هناك تفاصيل صغيرة وبسيطة يمكن أن تفسد مظهرك حتى ولو طبقتي كل هذه النصائح، حتى ولو كنت ترتدين أجمل الثياب وأفخم الأكسسوارات. شاهدي الفيديو إلى الآخر، لأني في هذا الفيديو سوف أعطيك نصائح بسيطة ولكنها ثمينة. وسوف أقسم الفيديو إلى جزئين باش ما يكونش طويل. الجزء الثاني ينزل يوم الأربعاء إن شاء الله. ونبدأ على بركة الله. من أساسيات الأناقة هي الشعر النظيف والجميل، ومن الأحسن أن يكون مسرح بطريقة أنيقة. ولكن هناك تفصيل بسيط يمكن أن يفسد كل هذا، وهو الجذور الغير مصبوغة. إذا كنت تصبغين شعرك فإن ترك الجذور لفترة طويلة قد يفسد من مظهرك، خاصة إذا كان شعرك أسود وإنت صبغته بلون فاتح أصفر مثلا، خاصة إذا كان اللون غير جميل، وخاصة إذا كان مش معمول عند بروفيشنال. مماتي الله يرحمها كان عندها اسم للون هذا. اللون هذا كانت تسميه اللون الزنصفوري يعني أصفر ولكنه غير جميل، الزنصفوري. الحل هو الاهتمام بتجديد لون الشعر بانتظام، وليس من الضروري صبغ كل الشعر دائما. إذا كنت تصبغين شعرك في صالون you just get your roots done، وإذا كنت تصبغين في المنزل يمكنك أيضا صبغ الجذور فقط your roots only your roots. ويمكنك أيضا قسم الصبغة إلى مرتين. في بول تخلطين نصف المحتوى، نصف علبة الصبغة، وتخلي النصف الآخر للمرة الجاية. إذا كنت on budget وحابة تصبغ شعرك حاول الابتعاد على كل الألوان اللي تكون بعيدة برشا على لون شعرك الحقيقي، لأنه هذا يتطلب عناية منتظمة، مما يعني صرف أكثر فلوس، مما يعني أن الفترة بين الصبغة والصبغة ستطول. المهم إذا كنت تصبغين شعرك حاولي عدم ترك الجذور الظاهرة لمدة طويلة. فروة الرأس، وأنا هنا لا أتحدث عن شعر نظيف بل عن فروة الرأس your scalp. إذا كانت عندك قشرة في شعرك، إذا كان شعرك يزيت بسرعة، إذا كانت عندك حكة في شعرك، وإلا إذا كانت ريحة شعرك خايبة. خايبة يعني كريهة. وعلى ذكر كلمة خايبة، برشا فيكم كتبتوا تعليقات مزيان على اللهجة التونسية، وبرشا فيكم يحبوا يتعلموا اللهجة التونسية. ترجمت لكم كلمات صعيبة بالتونسي، ترجمتها إلى العربية وحطيتها لكم في الديسكريبشن بوكس. الترجمة هذه باش تكون موجودة مع كل فيديو إن شاء الله. نرجع لموضوعنا. كما قلت، إذا كان عندك قشرة في شعرك، وإلا إذا كانت عندك حكة في شعرك، وإلا إذا كان شعرك يزيت بسرعة، وإلا إذا كانت عندك ريحة خايبة في شعرك، في كل الحاجات هذه تفسد من مظهرك، حتى ولو كان شعرك نظيف، وحتى ولو كانت تسريحتك جميلة. وكل المشاكل هذه مصدرها فروة الرأس. لا تكتفي بغسل شعرك فقط، اهتمي أيضا بفروة رأسك. هنا في أوسلو فما صالونات مختصة في علاج فروة الرأس، سكالب ديتوكس. مدة العلاج عادة 60 دقيقة، 45 دقيقة منها علاج لفروة الرأس، و15 دقيقة تجفيف الشعر وستايلينج للشعر. وصدقيني العلاج فروة الرأس ريلاكسينج بطريقة ما تتصورهاش. إذا كانت تحياتك متوترة ننصحك بيه. شوف إذا كان في المنطقة اللي تسكن فيها فما صالون يقدم الخدمة هذه، وإذا ما فماش يمكنك القيام بهذا في المنزل. exfoliate your scalp
massage your scalp و detox your scalp. فما العديد من المستحضرات التي يمكنك شراؤها خصيصا لعلاج فروة الرأس. أنا نستعمل ماركة اسمها أولابليكس، ولكن فما العديد من الماركات الأخرى. المهم هو العناية بفروة الرأس، ويمكنك القيام بهذا في المنزل مع أمك مثلا، مع أختك، مع صديقاتك، مع زوجك، علاش لا؟ نجم مثلا مع صديقاتك تعملوا سكالب ديتوكس افترنون ولا سكالب ديتوكس نايت، تتخلصين من الرائحة الكريهة، تتخلصين من الحك في الشعر، تتخلصين من القشرة في الشعر، وتقوين شعرك من جذوره. خلاصة القول: اعتني بفروة رأسك. ليس هناك فيديو يتحدث عن أناقة المرأة لا يتحدث عن الأظافر الجميلة والمرتبة وألوان الطلاء الناعم، ولكن هناك تفصيل لا تتحدث عنه هذه الفيديوهات، وهو الشعر على الأصابع، أصابع اليد أو أصابع القدم، وخاصة إذا كنت مثلي برونيت، يعني شعرك أسود. الكثير من الفتيات والسيدات، وأنا واحدة منهم، عندهم شعر على الأصابع، وهذا تفصيل بسيط ولكنه يفسد مانيكيورك وإلا بيديكيورك حتى ولو كنت عاملته في أحسن صالون. انتبهي على هذا الديتيل وأزيلي الشعر بالطريقة المفضلة عندك، سواء كانت ووكس أو هير ريموفال كريم أو ليزر، ولكن المهم انتبهي على هذا التفصيل وأزيلي الشعر من أصابعك. العناية بالبشرة، لازم يكون عندك روتين يومي، ولازم بشرتك تكون نظيفة وجلوي، ولكن انتبهي أيضا على شعر الوجه وخاصة الشعر داخل الأنف، لأنه شعر الوجه أيضا هو كما الشعر على الأصابع يقلل من أناقتك، وخاصة في الشمس. ونحن تبارك الله في البلدان العربية أكثر شيء موجود عنا هو الشمس. يمكن إذا نظرت إلى وجهك في المراية لا ترين أي شيء، ولكن إذا وقفت في الشمس كل شيء يبان. شعر الوجه أيضا يجب إزالته، ويمكن إزالته بالعديد من الطرق، مثلا الطريقة التقليدية ووكس أو الليزر، أو الطريقة المفضلة عندي وهي ديرمابلينينج، وهي طريقة لإزالة الشعر من الوجه وفي نفس الوقت exfoliating، لأن الطريقة هذه تزيل إلى جانب الشعر تزيل القشرة السطحية للبشرة. فما شكون يقول أنه بالطريقة هذه your facial hair grows thicker، يعني شعر وجهك ينمو أكثف، ولكن أنا نقول لك هذا مش صحيح، لأني نمارس في الطريقة هذه لمدة سنوات وشعر وجهي لم يتغير أبدا. المهم هو أن لا يكون وجهك جاف أثناء القيام بهذا. أنا نستعمل زيت وجه. زيت الوجه يخلي الشفرة تنزلق بسهولة وما تجرحكش وما تتسبب لكش في جفاف البشرة. نبقى في موضوع الشعر. الحواجب تلعب دور كبير في إبراز ملامح الوجه، وحين تكون غير مشذبة أو غير متناسقة قد تؤثر على جاذبية المظهر. يجب الحرص على تنظيفها وتهذيبها بانتظام مع تجنب المبالغة في رسمها بشكل غير طبيعي. حاولي على قدر الإمكان ترك الشكل الطبيعي لحواجبك، لأنه في أغلب الأحيان، وهناك استثناءات، ولكن في أغلب الأحيان الشكل الطبيعي لحواجبك هو أكثر شكل ملائم ومناسب لوجهك. وحاولي أيضا تجنب المايكرو بليدنج أو التاتو إذا كنت مضطرة للقيام بهذا، عندك مرض عافانا وعافاكم الله أو لأي سبب آخر، فاختاري الصالون بعناية. اختاري الصالون بعناية ولا تنظري فقط للصور على السوشيال ميديا، لأنه الصور هذه تكون مأخوذة مباشرة بعد البروسيجر، والتاتو لازم على الأقل 3 أسابيع لرؤية النتيجة النهائية.
وغالبا في برشا مرات النتيجة تكون مختلفة على اليوم الأول، يعني بعد 3 أسابيع النتيجة تكون مختلفة على الصورة المأخوذة في اليوم الأول. اطلبي رؤية صور مأخوذة بعد شهر إذا كان ممكن، إذا كان عندهم مثل هذه الصور، واقرأي الريفيوز. اسألي جيدا عن سمعة وخبرة الصالون في هذا المجال، لأن الحواجب كما قلنا تلعب دورا كبيرا في إبراز ملامح الوجه، وإذا فسدت حواجبك صعب جدا إصلاحهم. وهكا نكون وصلنا إلى نهاية الجزء الأول من هذا الفيديو. ما تنساش باش تتفرج في الجزء الثاني يوم الأربعاء إن شاء الله. وإذا عجبك الفيديو كالعادة thumbs up and follow and share، ونشوفك في الفيديو الجاي إن شاء الله.